باكستاني كله فرحان ما شاء الله تبارك الله. نعم هذا يوم الوطني سعودية وسمسم باكستان كله أخوان. الناس مقصودة لهنا ما شاء الله تبارك. نعم. كم صار لك سنة أنت هنا موجود في السعودية؟ 35 سنة. ما شاء الله تبارك. نعم. كيف شعب سعودي يعني ناخذ 100؟ الحمد لله زماننا هذا مرة كويس. أول في تكبر زيادة، الحين في حقوق إنساني زيادة. ما شاء الله. نعم. أنا صلحت بيت كويس، بزور دراسة كويس، جامعات خلاص الحمد لله كله كويس. ما شاء الله. نعم. أنت فرحان واجد؟ الحمد لله. من سعودية أنا رحت بإجازة أجد هناك برضو زعلان، ذكر سعودية الله والله مبسوط جدا. مقصود مرة اللهم لك نعم. الحمد. اللهم لك الحمد. سعودي سمسم، باكستاني سمسم. سمسم أخوان مرة. يعني السعودية برضو نووية وباكستان برضو نووية. الحمد لله 100. ما شاء الله. نعم. أنت فرحان زيادة عشان الحمد لله زيادة فرحان. الله يعطيك العافية. شكرا لك يا عفواً حبيبي. لك. أنا مبسوط جدا. أنا يطلع معك أنت كلام 100 شيبة 100 ما شاء الله تبارك. ما كلام شيبة بعد. أنا شباب والله شباب إن شاء الله. نعم. الله يعطيك العافية. شكرا لك يا حبيبي. وأنت والله 100%. شكرا. اليوم لازم نسوي فرحان زيادة وبكرة لازم نسوي فرحان زيادة إن شاء الله. خلاص يوم وطني هذا. إن شاء الله. سمسم باكستان. سمسم باكستان. نعم سمسم. الله يعطيك العافية. شكرا.